عندك رجل وعايز تاخد تمرينة طرش؟ يلا بينا. اول حاجة هنبتدي نسخن، ولو عايز تعرف تسخن رجلك ازاي هتلاقي الفيديو كامل موجود على القناة. سخنت وحاسس ان رجلك ما سخنتش قوي، اطلع على العجله من 5 ل 10 دقائق. اول زاويه هنبداها هتبقى على الجهاز الاماميه الليج اكستنشن. هنلعب 3 مجموعات، كل مجموعه تكون 25 عده بس متقسمين. اول 5 عدات رجلك الاثنين مع بعض، تاني 5 عدات رجلك اليمين، تالت 5 عدات رجلك الاثنين مع بعض، رابع 5 عدات رجلك الشمال، واخر 5 عدات رجلك الاثنين مع بعض تاني. بعد كده هتخش على تاني زاويه وهي المكبس، وهنلعب بنفس التكنيك اللي لسه لاعبين بيه على جهاز الاماميه. 25 عده برضو متقسمين، رجلك الاثنين، رجلك اليمين، رجلك الاثنين، رجلك الشمال، رجلك الاثنين مع بعض، كل حاجه فيهم 5 عدات. وتاكد بس في المكبس انك بتنزل للاخر، خصوصا لما تلعب بكل رجل لوحدها. هنخلص المكبس يا دبابه. نخش بعد كده على اول زاويه للخلفيات، هتبقى السومو سكوات بالدمبل. هتفتح رجلك على شكل 7 وتخليها اوسع من الحوض بتاعك، حاجات بسيطه. وتاكد دايما انك بتنزل وبتطلع برجلك مش بظهرك، ما تميلش ظهرك لقدام عشان رجلك والخلفيات والضمات هي اللي تشتغل معاك. وخلي دايما رجلك مش مفتوحه زياده عن اللزوم عشان الهيب جوينت ما يوجعكش، والخلفيات والضمات بس هم اللي يوجعوك. عايزك تركز في النصيحتين دول لو دايما بتشتكي ان مفصل الحوض عندك بيوجعك وانت بتلعب التمرين ده، او بتحس ان القطنيه وجعاك اكتر من الخلفيه والضمات هم اللي واجعينك. هنلحم برضو الخلفيات على طول. تاني زاويه الخلفيات هتبقى ستيف ليج ديد ليفت. انا بحب اخدها على ستيب زي كده عشان تديني مدى حركي اطول واعرف استرتش الخلفيات اكتر. خلي ركبتك متنيه سنه صغيره، ظهرك مفروض على الاخر، خلي الحركه بتاعتك في النص اللي تحت، ما تطلعش زياده عن اللزوم عشان القطنيه ما توجعكش على الفاضي. بعد كده يا دبابه هتفنش باخر زاويه سوبر سيت، هتبقى خلفيه وانت نايم على وشك معاها سمانه وانت قاعد. الاثنين هيكونوا سوبر سيت، التكنيك بتاعهم عادي ما فيهوش اي افتكاسه. لو بتشتكي دايما بعد تمرينه الرجل ان رجلك بتوجعك ايام كتير وبقى مش عارف تمشي عليها، اطلع دايما بعد تمرينه الرجل على المشايه، ما تجريش 10 دقايق لحد 20 دقيقه، او تعمل استرتشات بعد التمرين. لو التمرينه عجبتك واستفدت منها ما تنساش تعملي لايك وفولو وسبسكرايب للقناه لو انت على اليوتيوب، وفولو لو انت على التيك توك. احلى مسا عليك. بقول لك ايه، ما تيجي ناخد تمرين تشيست دمار؟ يلا بينا. طبعا هتسخن الابر بودي كويس جدا، ولو مش عارف تسخن ازاي هتلاقي فيديو التسخين موجود على القناه. وما تنساش تتفرج على تمرينة الرجل عشان تفهم كمان التكنيك بتاعنا النهارده هيكون ماشي ازاي. هتبدا اول زاويه على مكنه الباتر فلاي، 25 عده متقسمين، 5 5 5 عليكم العين، 5 5 في وشكم تخميس. نتكلم جد بقى شويه. 5 ايدك الاثنين مع بعض، 5 يمين، 5 ايدك الاثنين مع بعض، 5 شمال، 5 ايدك الاثنين مع بعض. تبقى انت كده يا دبابه عملت الهدف من الزاويه دي، انك تعمل بامب متين قوي ويجهزك للزاويه اللي بعديها، وهي هتبقى البريس بالدمبل على الكرسي العالي. وخلي درجه الكرسي اعلى من الدرجه اللي انت متعود عليها. يعني لو هنرتب الكرسي اول درجه فلات، الدرجه اللي بعديها هسيبها، الدرجه اللي بعديها كمان. انا عايزك تستهدف اعلى درجه في الجست، عشان كده علينا الكرسي قوي كده. وهتنزل بالدمبل عند صدرك العالي وتخلي كوعك تحت كتفك، حاجات بسيطه. هندخل بعد كده على الزاويه الثالثه، البار الفلات. قبل ما تمسك البار اتاكد انك عامل قرش كويس في ظهرك، يعني اتني العمود الفقري كويس وخلي كتفك هو اللي لامس الكرسي. امسك البار ومستوى كتفك اوسع، حاجات بسيطه، والبار ينزل في نص صدرك بالظبط. بعد كده هتدخل على الزاويه الرابعه، هتبقى زاويه سوبر سيت. اول حاجه في السوبر سيت هتبقى بالدمبل على الكرسي الانكلاين فلاي. تاكد ان كوعك تحت مستوى كتفك، حاجات بسيطه، والتحميل كله يكون على صدرك. النازله بستريتش الصدر، وانت بتطلع بتزق صدرك لفوق. وبعد كده سوبر سيت على طول على الكرسي الفلات. لو ما قدرتش تلعب بنفس الوزن ممكن تقلل شويه، تمسك دمبلين وتخلي الدمبلين لازقين في بعض وتزق بصدرك وتنزل في نص صدرك بالظبط. بعد كده هنفنش باخر زاويه هتبقى على الكابلات كروس اوفر من فوق. هنخلي جسمك مايل لتحت سنه صغيره، وهتنزل بالايدين لتحت صدرك بالظبط عشان تستهدف صدرك من تحت اللي هي اللور تشست. كده احنا خلصنا الشيست. هنخش بقى زاويتين بايسبس. اول زاويه هتبقى على الكابلات بالستريت، وتاكد ان الستريت يكون بيلف عشان الريست ايدك يكون مرتاح، كوعك هيكون جنبك قدام سنه صغيره عشان تعرف تقفل للاخر لفوق وتلعب 3 مجاميع. وزاويه البايسبس الثانيه هتكون تبادل بالدمبل هومر كراب، يعني تخلي الدمبل بالطول، وبرضه نفس القصه تخلي كوعك ثابت. اهم حاجه تخلي في الزاويه دي كوعك ثابت عشان ما تحسش ان كتفك هو اللي بيطلع وبينزل الوزن، ومش هتحس باي تاثير على العضله. كده احنا فنشنا الشيست والبايسبس يا دبابه. صدقني انت هتخلص التمرينه دي هتحس ببمب في صدرك ودراعك نار. تعالى بقى ادخلك زاويتين للبطن، بس ايه دمار. اول زاويه هتبقى على الاب رولر،
هتثبت ركبتك كويس على اي مات سفنج كويس جدا، وتاكد انك ما بترجعش بوستك لورا. كل اللي بيشتغل معاك هو دراعك عن طريق انك ماكتف الترايسبس كويس عشان كتفك ما يوجعكش وانت بتنزل وانت بتطلع. خلي كل النازله كل طلع على بطنك عشان تحس بالزاويه كويس وتحس قد ايه ان البطن نار معاك. وعلى طول من غير ما تريح هتخش على السويس بول زي كده، تثبت رجلك في الارض كويس وتعمل كرانشز بس ببطنك. لو مفيش السويس بول دي ممكن تعمل الكرانشز دي على الارض وبس كده. ما تنساش لو التمرينه عجبتك وانت بتتفرج على اليوتيوب اعمل لي سبسكرايب وفعل زر الجرس، ولو انت على التيك توك اعمل لي فولو. سلام. مساء الفل على الدبابات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هديكوا تمرينة الظهر من نفس السايكل اللي انا نزلت لكم منه قبل كده تمرينتين، ولو مش فاهم انا بتكلم على ايه خش على الفيديوهات القديمه هتلاقي تمرينة الشست وتمرينة الرجل موجودين، واستنى مني بقيه السايكل تمرينة الكتف وتمرينة الدراع. وما تنساش لو فيديوهاتي بتعجبك وبتستفاد منها اي حاجه يا ريت تدعمني بلايك وشير وسبسكرايب للقناه على اليوتيوب وفولو على التيك توك. ويلا بينا نبدا تمرينة الظهر الجباره دي. طبعا قبل اي حاجه هنتاكد ان احنا سخنا كويس جدا الابر بادي، ولو عايز تفهم تسخن ازاي الابر بادي هتلاقي برضو الفيديو موجود. ويا ريت لو عايز تلعب عقله في يوم الظهر يا ريت تتاكد الاول برضو انك سخنت كويس جدا، فممكن تبدا بيها بس بعد التسخين على طول تكون اول زاويه بالنسبه لك، او تكون في نص التمرينه او في اخر التمرين. يعني من الاخر ما تسخنش عقله، ما تبداش عقله قبل التسخين، غلط وهتجيب لك اصابه. هنبدا اول زاويه على مكنه الهايرو طبعا بنفس التكنيك اللي احنا كنا متفقين عليها قبل كده. 25 عده متقسمين، 5 عدات ايدك الاثنين مع بعض، 5 اليمين، 5 ايدك الاثنين مع بعض، 5 الشمال، 5 ايدك الاثنين مع بعض تاني. طبعا وانا بلعب كل ايد لوحدها، ايدي الثانيه هتكون ثابته فوق بس اكون ساحب كتفي عليا شويه لورا، يعني من الاخر مشغل ظهري حتى في ايد الثابته اللي ما بتلعبش اكون برده مشغل ظهري، ما يكونش بس ساندها على كتفي وخلاص. ويلا بينا ندخل على طول على تاني زاويه وهي الشيست سبورت الدمبل رو. هننام على الكرسي كده على وشنا ساندين صدرنا كويس، ممكن تحط رجلك على الارض وممكن ترفع رجلك على الكرسي تكون ركبتك هي نفسها على الكرسي، الوضع اللي يريحك عامه اعمله. وهنلعب طبعا بنفس التكنيك اللي احنا متعودين عليه، 25 عده متقسمين، 5 ايدك الاثنين مع بعض، 5 يمين، 5 ايدك الاثنين مع بعض، 5 شمال، 5 ايدك الاثنين مع بعض. ونفس الفكره بتاع التمرين اللي فات طبعا هنسحب الايد اللي احنا ما بنلعبش بيها لفوق شويه بحيث ان الظهر يكون شغال معانا مش بس مريح وخلاص. هندخل بعد كده على ثالث زاويه هتبقى على الكابلات هاي رو. هنحط الكابل اعلى من مستوى كتفنا ونعمل بنت اوفر، نوطي بظهرنا كده لتحت، والسحبه كلها تكون بالكوع. نركز ان احنا نستريتش اللات للاخر واحنا بنطلع، ونقفل الكوع جامد لتحت واحنا بننزل عشان نشغل عضلات الظهر كلها. الزاويه الرابعه معانا هتكون على السيتد رو، السحب الارضي. هنحط الستريت المسطره ونمسك مقلوب منها من الاخر ونخلي رجلنا ثابته وجسمنا ثابت على قد ما نقدر. ممكن ننزل معايا حاجه بسيطه كده بحيث ان احنا نستريتش اللات كلها على قد ما نقدر واحنا بننزل. وطبعا القفله فوق تبقى للاخر عند بطنك عند سرتك كده بالظبط، وتخلي دايما السحبه بتاعتك بالكوع مش بكتفك. اخر زاويه هنفنش بيها تمرينه الظهر قبل الترايسبس هتكون ديد ليفت بس راك بولز، يعني هنخلي الزاويه اللي احنا هننزل بيها مش للاخر للارض، هننزل بس لحد ركبتنا ونطلع فوق للاخر. ممكن تلعبها بطريقتين، ممكن تلعبها على سميث زي ما انا بلعبها دلوقتي، او ممكن تلعبها بالبار الحر على الكيج او الراك بتاع السكوات، بس برضو نفس الفكره تخلي نزلتك لحد ركبتك بس وتطلع فوق لحد الاخر. وحاول في كل عده تنزل للاخر وتسيب البار شويه يريح وتطلع بيه تاني. هندخل بعد كده على زاويتين ترايسبس. اول زاويه هتكون على الكابلات بالستريت، هوطي شويه لتحت زي ما انت شايف كده، كوعي ثابت، بستريتش للاخر فوق وبنزل للاخر تحت من غير طبعا ما احاول ان انا احرك كوعي. خش بعد كده على اخر زاويه في الترايسبس، واخر زاويه في التمرينه كلها النهارده هتكون دمبل اوفر هيد ترايسبس وانا قاعد على الكرسي 90 درجه بتاع الكتف. هثبت كوعي ثابت وانزل للاخر تحت خالص واطلع للاخر فوق من غير طبعا ما كتفي يتحرك ورا ولا قدام عشان الترايسبس بس هي اللي تشتغل مش كتف. وما تنساش لو التمرينه عجبتك واستفدت منها يا ريت تدعمني بانك تعمل سبسكرايب لايك وشير وتفعل زر الجرس، واستنى بقيه السايكل تمرينه الكتف والدراع. واحلى مسا عليك يا دبابه. احلى مسا على اجمد دبابات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هناخد تمرينة الكتف من نفس السايكل اللي احنا ماشيين عليه. ما تنساش تتفرج على التمارين اللي فاتتك، هتلاقي تمارين الرجل والشست والظهر موجودين على القناه. وطبعا كالعاده هنسخن كويس الاول، وما تنساش تتفرج على فيديو التسخين لو عايز تعرف تسخن الابر بادي بتاعك ازاي عشان تبدا تمرينة الكتف وانت مستعد ليها من غير اي اصابات. يا ريت لو فيديوهاتي بتعجبك وبتستفاد منها ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده، واعملي لايك وشير، ويا ريت تعملي فولو على التيك توك.
ويلا بينا نبدأ التمرين. أول تمرين معانا هيكون شولدر بريس على الماشين. هنلعب بنفس التكنيك بتاعنا 25 عدة، 5 عدات ايدك الاتنين مع بعض، 5 يمين 5 الاتنين مع بعض، 5 شمال 5 الاتنين مع بعض. عايزك تبقى قاعد مرجع وسطك كله لورا على الآخر، عامل القرش المتين، كتفك كله لفوق، صدرك لفوق، وتخلي كوعك قدام سنة صغيرة، والايد اللي ما بتلعبش بيها تكون ثابته فوق. هندخل على تاني تمرين وهو الفرونت دمبل ريز اللي هو الرفرفه الامامي بالدمبل، وهنخلي الدمبل كده بالطول يعني هامر جراب، وهندخل بنفس التكنيك بتاعنا ال 25 عده متقسمين طبعا زي ما قلنا قبل كده. عايزك في التمرين ده تبقى مثبت جسمك كويس في الارض، تاني ركبتك سنه صغيره، ظهرك مفرود، ما تحاولش تحمل الوزن على ظهرك خالص، خلي كل التحميل على كتفك بس. ويلا بينا على الزاويه الثالثه، هتكون ميليتري بريس بالبار واحنا واقفين. لو عندك مشكله مع التمرينه دي، بتحس دايما الوجع بيحصل لك اكتر في ظهرك من تحت او في رجليك، حاول دايما تخلي ركبتك متنيه سنه صغيره، زي الارض كويس، عامل قرش كويس، وخلي دايما زقه ايدك فوق دماغك، يعني بترمي البار لورا شويه، ما تطلعش قدام ما تطلعش لورا اوفر، خلي بس فوق دماغك على طول. هتحس فعلا ان الكتف هو اللي بيشتغل. التمرين ده بجد قوي جدا ومميز جدا في ان هو بيشغل الثلاث رؤوس بتاعه الكتف كاملين. رابع زاويه معانا هتبقى كتف خلفي بالدمبل وانت نايم على الكرسي درجه 45. هتثبت جسمك كويس على الكرسي، صدرك مفرود، وتخلي الدمبل بالعرض زي ما انت شايف كده، كوعك لبره. تخلي كل الفلاي بتاعك اللي انت بتعمله عن طريق كوعك عشان تاكتف الكتف الخلفي كويس، وتحس بالكتف الخلفي هو اللي بيوجعك مش ظهرك. وهنفنش باخر زاويه هتكون ترابيس على الكابلات. طبعا انا بلعبه كده على الكيج، هي بالظبط الكابل. حط الستريت من تحت، ظبط اوزانك، طبعا خليها وزن تقيل بس تلعب بنفس التكنيك اللي انت شايفه ده. تطلع تعصر الترابيس لفوق للاخر وتنزل بالراحه من غير ما تكون السحبه بكوعك. وبكده يا دبابه تكون التمرينه بتاعت النهارده خلصت. ما تنساش تجرب التمرينه وتقول لي رايك فيها، ولو تماريني وفيديوهاتي بتعجبك ما تنساش تدعمني وتعمل لي سبسكرايب ولايك وشير وتفعل زر الجرس. احلى مسا عليك يا دبابه. احلى مسا على اجمد دبابات. انا حسن رضوان، والنهارده جايب لكم اخر تمرينه في السايكل، تمرينه الدراع. هتلاقي السايكل كامله على اليوتيوب، وهحاول اخلي لكم السايكل كلها في فيديو واحد عشان تبقى اسهل لو عايز تراجعها او عايز تتمرن. وما تنساش لو فيديوهاتي بتعجبك وبتستفاد منها تشجعني وتعمل لايك وشير وسبسكرايب لقناه اليوتيوب. لو انت على التيك توك اعمل لي لايك وفولو. ويلا بينا نبدا التمرين. تمرينة الدراع هتبقى ماشيه معانا النهارده زاويه وزاويه، زاويه بايسبس وزاويه ترايسبس. اول زاويه هنبداها هي البايسبس، هتكون على الكابلات من تحت بهندين يكونوا منفصلين زي كده، ممكن تحط التي ار اكس زي ما انا بلعب، وهيكون بنفس التكنيك اللي احنا متعودين عليه. 25 عده متقسمين، 5 عدات ايدك الاتنين مع بعض، 5 يمين 5 الاتنين مع بعض، 5 شمال 5 الاتنين مع بعض. وطبعا الايد اللي ما بتلعبش بيها بتكون ثابته تحت، ما بتشيلش الوزن خالص، وتحاول تحمل على الايد التانيه اللي شغاله كويس على البايسبس. بعد كده الزاويه التانيه هتبقى ترايسبس على الكابلات، نفس الفكره، هندين منفصلين، نفس التكنيك بتاعنا، 25 عده، 5 عدات ايدك الاتنين مع بعض، 5 يمين 5 الاتنين مع بعض، 5 شمال 5 الاتنين مع بعض. ونفس الفكره برضو، الايد اللي ما بتتمرنش بيها بتكون ثابته ما بتشتغلش ومش زقيها لتحت. عايزك وانت بتلعب التمرين ده توطي جذعك كده لتحت، وتخلي كوعك كله لقدام، وتخلي كل الزقه بتاعتك تكون لقدام، هتحس بالترايسبس احسن بكتير. هندخل بعد كده على الزاويه الثالثه، هتكون بايسبس بالبار الستريت، ويا ريت يكون البار الكبير الاولمبي اللي بتلعب بيه ظهر وسكوات. امسك في مستوى كتفك بالظبط، وخلي كوعك ثابت على قد ما تقدر، اتني ركبتك سنه صغيره، زوق الارض جامد، هتلاقي نفسك ثابت اكتر وما بتحملش على ظهرك خالص. يلا بينا على الزاويه الرابعه، هتبقى ترايسبس. هنلعب بالبار الستريت، ممكن تلعبها على السميث زي ما انا بلعبها كده، او ممكن تلعبها بالبار الحر لو ما فيش سميث عندك، بس السميث هيكون افضل شويه في التركيز على الترايسبس. خلي البار ينزل تحت صدرك على طول، خلي ايدك مقفوله زي ما انت شايف كده، وخلي كوعك على قد ما تقدر مضموم عشان الترايسبس هي اللي تشتغل معاك مش كتف. الزاويه الخامسه واللي قبل الاخيره هتبقى بريتشر بايسبس كيرلز، هتلعبها بالزجزاج على الكابلات. تاخد الكرسي بريتشر اللي هو الارتكاز تحطه على الكابلات، وتمسك الزجزاج من تحت ضيق، وتلعب كانك بتلعب بالبار الحر بالظبط. الزاويه اللي انا بلعب عليها دي هي زي الكابلات بالظبط بس اوزان حره، فيفضل طبعا انك تلعب على الكابلات. والتب الصغير اللي هديها لك في زاويه زي دي، حاول دايما تخلي كتفك مريح خالص على الكرسي والترايسبس مريحه عشان البايسبس تشتغل معاك فل. واخر زاويه معانا هتكون سكال كراشر على الكابلات، هتحط الزجزاج من تحت، وتخلي الكرسي الانكلاين اللي انت بتلعب عليه جاست تخليه مرفوع درجه صغيره خالص، بحيث انك تعرف تعمل ستريتش للاخر تحت وفوق، وفي نفس الوقت تخلي كوعك مرمي لورا سنه صغيره. عايزك دايما تخلي الكابل بينزل ورا دماغك وبيتزق لفوق ما بيتزقش لقدام، هتحس بالترايسبس معاك هتنفجر.
كده اكون خلصت لك التمرينه وخلصت لك السايكل كلها. طبعا لو التمرينه عجبتك دوس لايك وشير وسبسكرايب للقناه وفعل زر الجرس. انا حسن رضوان، واحلى مسا عليك يا دبابات.